اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وآل اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إنك حميد اللهم صل على
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إنك حميد اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إنك حميد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم